يلا ايدنتيفاي. يطلع ايه؟ يطلع ايه؟ في شيء في الصيدات اسمه اللاند مارك، العلامه الجوهريه، العلامه المميزه لكل شيء، علامه مميزه زي الثيرويد نعرفها بالكولويد، صحيح؟ تمام؟ دي نعرف الايه؟ الاوفري من الاوفريان فوليكل. فوليكل استراكشر اهو، تمام؟ اوسايت اهي، وحوالين منها زونا بليوسيد اهي. زونا بليوسيد ولا مش زونا بليوسيد؟ زونا بليوسيدا دي اوسايت اهي، تمام؟ وادي حوالين منها ايه؟ زونا بليوسيدا. وادي ايه؟ خلايا دي اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ جرانيولوزا سيل. اصحوا كده عشان اعطيك الزبده، اعطيك الخلاصه. طيب سين سؤال، الفوليكل دي تطلع ايه في الخمسه اللي احنا قلناهم؟ بريمورديال ولا برايمري يونيلامينار ولا مالتي لامينار برايمري؟ لا مالتي. ولا سكندري فوليكل ولا جرافيان فوليكل؟ مالتي لامينار. مالتي لامينار؟ ايه. ما تنفعش بريمورديال فوليكل؟ لا. ما تنفعش ليه بريمورديال فوليكل؟ ما تنفعش ليه يا فيصل بريمورديال فوليكل؟ بريمورديال فوليكل فيها طبقه واحده من السيل زي فيها، الله ينور عليك، طبقه واحده وسكويرز. طب هل دول طبقه واحده يا فيصل؟ كتير. تبقى تمشي دي بريمورديال فوليكل؟ ليه ما تمشيش بريمورديال فوليكل؟ لان دي مالتي لايرز اهي، تمام؟ طب تمشي دي يوني لامينار برايمري فوليكل؟ تمشي يوني لامينار برايمري فوليكل؟ ليه ما تنفعش؟ لانها مالتي لايرز، صحيح؟ طيب تمشي مالتي لامينار برايمري فوليكل؟ ليه مالتي لامينار برايمري فوليكل؟ مالتي لايرز. طيب تمام، تمام خالص. طب خد السؤال دوت، تمشي سكندري فوليكل؟ تمشي سكندري فوليكل؟ ليه؟ ليه ما تمشيش سكندري فوليكل؟ عشان ما فيهاش انترم. بص سكندري فوليكل يساوي، تكتب يساوي كده قدامها انترم، تلاقي فيه كافيتي في بحيره فم الجندل، بحيره كده اهو، تمام؟ اللي بيقول عليها بحيره يعني الله اعلم بحيره فعلا ولا لا، ماشي؟ فايه في كافيتي كبير يبقى ده سكندري فوليكل، في كافيتي في انترم يبقى سكندري فوليكل، مفيش انترم يبقى مش سكندري فوليكل، خلاص؟ طيب ماشي، الكلام ده مهم. طيب دي تمشي ايه؟ دي انو فوليكل؟ بريمورديال فوليكل؟ خالد بريمورديال فوليكل؟ بريمورديال فوليكل؟ لا. ليه لا؟ ليه لا يا سعد؟ ايه؟ مالتي لاير. تمشي سكندري فوليكل؟ ما فيها انترم، تمام. تمشي جرافيان فوليكل؟ ليه؟ يا ما شاء الله انت شاطر يا سعد، ما شاء الله عليك. طيب ده الفوليكلز، لو شفت كور كده، كور داخل الكورتكس يبقى ده اوفر، ماشي؟ مفيش استراكشر زيه في الهيستولوجي خالص، مفيش استراكشر يشبه الاوفريال ايه كورتكس فيه ان هو فيه دوائر كده وكور، والكور عليها خلايا اللي هي الفوليكل يعني، الا في الاوفري بس. يبقى العلامه المميزه اللي احنا بنسميها اللاند مارك، ماشي؟ اللي هي ايه؟ اوفريال فوليكل. طيب ماشي، طيب ماشي، باخد في السؤال ده ايه ده؟ هذا حق طيب عشان اقول لك ايه ده يبقى لازم نعرف ايه ده، وعشان نعرف ايه ده يبقى لازم نعرف ايه ده، ماشي؟ طيب احنا قلنا دول اوفريان فوليكل، حلو الكلام؟ طب الاوفريان فوليكل موجوده في الاستروما ولا المضله؟ سوري، في الكورتكس ولا المضله؟ كورتكس ولا المضله؟ يبقى دي كورتكس اكيد، صحيح؟ يبقى اي كور، دي كوره يبقى ده كورتكس، دي كوره يبقى الاريا دي كورتكس، دي كوره يبقى الاريا اللي فيها دي كورتكس، دي كور يعني فوليكل يعني دي ايه؟ كورتكس. طيب هنا الكور خلصت اهي، ماشي؟ وطلعت كده لفوق، يبقى دي ايه اللي فوق الكورتكس؟ ايه اللي فوق الكورتكس؟ ايه اللي فوق الكورتكس؟ الاستروما دي اللي حوالين الفوليكل، ها؟ ايوه، تيونيكا البيوجينيا، ده الكبسول المحاط ب الايه؟ الفوليكل المحاط بالكورتكس، سوري، تمام؟ مش احنا قلنا الاوفر يا ابني يا حبيبي، الله يرضى عليك، ادي اوفر اهو، اوفر يا عم، احنا قلنا
محاط بكبسول او غلاف بنسميه تيونيكا البوجينيا، صح؟ تمام؟ يبقى انا اعرف الايه الكورتكس بالاوفريان فوليكل. الاريا اللي فيها اوفريان فوليكل تبقى هي الكورتكس، صحيح ولا لا؟ تمام؟ يبقى الاريا اللي فيها اوفريان فوليكلز يبقى هي الكورتكس، صح الكلام؟ طيب تمام. طب الاريا اللي فوقيها يبقى انا كده طلعت من الكورتكس، يعني انا طلعت من الكورتكس اللي بره. طيب طلعت من الكورتكس اللي بره يبقى حصل ايه؟ التيوريكا البيوجينيا، صح كده يا مصطفى؟ تيوريكا ايه؟ البيوجينيا. طيب طلعت من التيوريكا البيوجينيا اللي انا قلت لك ده سيك دنس كونكتيف تيشيو. كل الخطوط الخضراء اللي انت شايفها دي عباره عن كولاجين فايبر، لان انا بشوف في صبغه معينه بتصبغ الكولاجين فايبر بتبان بيها خطوط ايه لونها اخضر، كولاجين فايبر، ماشي؟ طيب طلعت بره خالص، بره التيوريكا البيوجينيا وعلى السيرفيس للاوفري. جيرمينال ايه؟ جيرمينال ايه؟ ايبيثيليوم. الله ينور عليك. جيرمينال ايبيثيليوم. تعال نقولهم بس بلغه الاختبار. نقول لك ايه؟ ايدنتيفاي ذا سيكشن. هتكتب لي كده ايه؟ اوفري، ماشي؟ لو حطينا هنا اي علامه هنا اقول لك ايدنتيفاي دي هتقول لي ده جيرمينال ايبيثيليوم. ايدنتيفاي الاريا دي هتقول لي تيونكا البوجينيا، تمام؟ ايدنتيفاي الاريا دي يعني ممكن ارسم لك سهم كبير كده هتقول لي كورتكس، هحط لك هنا اريا سهم او الكلام دوت. في منكم عيال غلسه غلاسه في ورخمه رخامه في الامتحان في الاختبار، اروح حاطط له مثلا ايه؟ سهم كده واقول لك ايدنتيفاي ذا ستراكشر. يا دكتور يعني انت عايز الخليه دي ولا عايز الخط الازرق دوت ولا عايز القطه؟ اكتب يا اخويا، اكتب لي دي كلها، تمام؟ مالتي لاير برايمري فوليكل، والخلايا دي جرانيولوزا سيل. اصل هتكتبه في نص دقيقه في ربع دقيقه، جرانيولوزا سيل وزولا بليوس. اكتب اللي انت تعرفه، ماشي؟ بس في منكم بقى الفسلكه يعني بتبقى ايه؟ واخده ايه حدودها يعني. خلاص وضحت؟ سهله الصوره دي؟ من الصور المهمه يا شباب، سهله ولا لا؟ يلا ايدنتيفاي ذا ستراكشر. اللي هيقوله هاخد منه ريال. تعبت وانا من الصبح اشرح. اللي هيقول نعم. بص لما تشوف صوره زي دي في الاختبار على طول تفر كل الصور اللي انت شفتها من اول البلوك. تمشي بيتيتري جلاند، شفنا المنظر دوت في البيتيتري، شفناه في الباينال جلاند، شفناه في السوبرا رينال، شفناها في الثيرويد، لا تمام. طيب يبقى فاضل ايه؟ الفيميل، فاضل ايه؟ الاوفري، تمام. تطلع ايه في الاوفري؟ فوليكل ولا مش فوليكل؟ سكندري. فوليكل ولا مش فوليكل؟ فوليكل. حلو الكلام. عنه فوليكل بريمورديال فوليكل. قولوا لي لا ليه بريمورديال فوليكل ما تمشيش بريمورديال فوليكل يا باشا؟ ليه؟ وانا كل شويه اقول لك مش لا يا محمد ما تمشيش بريمورديال فوليكل ليه؟ ايه؟ ليش؟ عشان مالتي لاير. ايه هم المالتي لاير؟ جرانيولوزا سيلز كتيره ايه؟ صحيح؟ جرانيولوزا سيلز ايه؟ كتيره. طيب ماشي. تمشي يوني لامينار برايمر فوليكل؟ ما تمشيش لنفس ذات السبب، يعني ايه اكتر من لاير. طيب تمشي مالتي لايرز برايمري فوليكل؟ لا ليه؟ فيها انترم. والله برافو عليك. طيب تمشي سكندري فوليكل؟ تمشي سكندري فوليكل؟ تمشي. شايف في كافيتي ولا ما فيش؟ في كافيتي ولا ما فيش؟ كافيتي اهو. في فلويد او ميه، بحيره، حاجه الجندل بالظبط، ماشي؟ وكاتب لك الراجل ايه؟ فلويد انترم، يعني اوعى تنزل الميه. تمام؟ ماشي؟ غير صالحه ان انت تبص عليها. فلويد انترم، خلاص كده؟ ماشي؟ فلويد انترم، في كافيتي اهو، تجمع كافيتي وفي فلويد، يبقى دي سكندري فوليكل. شفت في انترم، العلامه المميزه للسكندري فوليكل الفلويد كافيتي اللي هو سميناه الانترم. خلاص كده يا اخوان؟ طيب سين سؤال، تمشي جرافيان فوليكل؟ واللي فيك يقول لي ايه الفرق بينها وبين الجرافيان فوليكل؟ يعني يعطيني ريال ممضي يعني. انا اعطيني البيزمنت ممبرين. نعم. البيزمنت ممبرين، السكندري ما فيها بيزمنت ممبرين والجرافيان فيها بيزمنت ممبرين. في كورونا
طيب العلامه ما يميز الكورونا، ما يميز، بص كده هنا، بص على دي، قلت لك اللي ميزه الثلاثه دول: كورونا رادياتا، كوميلاس اوفورس، جرانيولوزا ايه سيل. ما لقيتش الثلاثه دول يبقى ده مش جرافيال فول. طب تعالى فين ايه الجرانيولوزا سيلز اللي بره ده؟ كلهم جرانيولوزا سيلز اهو. طب هل في سنجل لير كلها من هنا؟ مفيش. تمام. طيب فين الكوميلاس اوفورس؟ كلهم زي ايه؟ زي بعض. فدي نقول لك ايه سكندري ايه فوليكل، هو ايه ممكن ايه ويتر كاتب لك على دول كوميلاس اوفورس، مالناش دعوه ايه ويتر فيه اخطاء ايه كتير. ودي سيكا انترنا وسيكا ايه اكسترنال. خلاص كده يا شباب؟ خلاص كده يا اخوان؟ يبقى دي سكندري فوليكل، وهي سنك ان هو العام او اللي قبله جت في الاختبار سكندري فوليكل. ماشي؟ في ناس بتكتبها ايه جرافيان فوليكل وهم مدينا صفر على طول. جت سكندري فوليكل اهي. سكندري فوليكل. لا سيبك منها، هي بتكتب لك كوميلاس اوفورس. يا شباب بص، قبل ما اعطيك انا المحاضره دي، لان الكتب العلم الهيستولوجي تلاقي كل كتاب كاتب الكلام بطريقه مختلفه عن الكتاب. احنا بنعطيك انت طالب، بنعطيك الحاجه الايه الايديال اللي هي الستاندرد. تمام. بقرا الكتب واشوف اللي هو اقرب ليك، اللي هو الصوره المبسطه المختصره اللي بيفهمها الطالب ونعطيها له. الصحيح ان الجرانيولوزا سيلز ما تبقاش كوميلاس اوفورس ولا جرانيولوزا سيل ولا كورونا رادياتا الا في الماتيور جرافيان فوليكل. شوف المنظر دوت كده وبص عليه كويس، وبص على الصوره دي. ايهما تمشي؟ جرافيان فوليكل. طيب حلو. سؤال، الصوره دي جت في الاختبار في عام، راح واحد بقى بيشوفنا على دي بريمورديال فوليكل. تمشي بريمورديال فوليكل؟ لا. ما تمشيش ليه بريمورديال فوليكل؟ يا مشعل. تمشي يوني لامينار برايمري فوليكل؟ تمشي مالتي لامينار برايمري فوليكل؟ ما تنفعش ليه برايمري فوليكل مالتي لاير؟ عشان عنده فيها فلويد كتيره، انترم فلويد. تمشي سكندري فوليكل؟ بص الفلويد كله اتجمع اهو، عشان تعرف ان ويتر ايه بيخاطئ نفسه يعني. جمعت، عملت ايه كافيتي كبيره اهو. تمام. والسيلز بدات يحصل لها ايه ديفرنشيشن، يعني اوتر لاير من الجرانيولوزا سيلز اهي. اوتر لاير جرانيولوزا سيلز اهي. تمام. وادي ايه كيومولاس اوفورس اهو. تمام كده. وادي اللاير اهي زونا بليوسيدا، الخط اللي هو ايه الازرق ده الزونا بليوسيدا. وادي بص في صف اهو واضح هنا من هنا اهو. تمام. دي كلها من السيلز اللي هي كورونا رادياتا. كورونا ايه رادياتا. ماشي يا اخوان؟ ماشي. خلوك يا اخوات. ماشي يا اخوان؟ وين كيومولاس؟ ايه؟ كيومولاس وين؟ كيومولاس اوفورس اهي. تمام كده. وادي ايه سيكا انترنا. تمام. ودي ايه السيكا اكسترنا اللي فيها ايه الشرط الزرقاء دي. الشرط الزرقاء ولونها اخضر دي معناها كولاجين فايبر او ايه سيكا اكسترنا. طيب تعالوا نقولهم بلغه الاختبار. يجيك سؤال الصوره دي في الاكزام ويقول لك ايدنتيفاي ذيس ايه سيكشن او اباف سيكشن. هقول له ايه؟ ايدنتيفاي جرافيان فوليكل او بس ماتيور جرافيان فوليكل او تيرشري فوليكل. تمام. طيب شوفوا بقى ابداعاتكم في الاختبار. انا اروح حاطط لك اكس هنا وواي هنا وبحطهم وانا فرحان بالطلبه ايه هتعرفوا من ايه هوا. ماشي. واروح حاطط لك ايه اكس او واي هنا على الايه الكوميلاس اوفورس واقول لك ايدنتيفاي. تقول لي دي ايه كوميلاس اوفورس. تمام. دي جرانيولوزا سيلز ودي ايه كورونا رادياتا. ماشي. طيب عايز اسالك على الخط الازرق دوت. اقسم بالله في عام من الاعوام كاتب للطلبه كده identify the sick glucoprotein blue light surrounding الاوسايت. يعني السؤال اطول ده الاجابه زونا باليوسيدا والسؤال سطرين. ماشي. تلاقي ايه كده ايه يا دكتور اوسايت ايه فين وين يعني انت قصدك ايه؟ اقول له الخط الازرق ده اللي انت شايفه ده يقول لي دي يعني ولا ده ولا ده يعني. مش عارف انتوا في الاختبار ما بتبقوش مركزين خالص بالمره. فصلي يعني حاله صعبه والله بيحصل يعني وهيحصل. هتيجي وهتشوف اللي هتيجي.
ماشي يا اخوان. لا يسمون تمشي. يبقى ايه الجلوكوبروتين لاير اللي هو الخط الازرق دوت اسمه ايه؟ زونا بليوسيدا. طيب جيت في مره غيرت السؤال، رحنا كاتبين سؤال ايه يا عم احمد؟ كاتب له ايه؟ mention او name the cell that secrete blue line surrounding الاوسايت جرانيولز. اللي هو ايه؟ جرانيولوزا سيل. صحيح؟ مش الجرانيولوزا سيل يا عبد العزيز هي اللي بتفرز الايه سيك جلوكوبروتين لاير بلو ان كلر سراوندنج الاوسايت اللي احنا سميناها ايه؟ زونا بليوسيدا. ماشي. شوف ابداعات بقى خارج الاوبجيكتيف. شوف ايه؟ روح كاتب لك ايه؟ سكندري اوسايت، برايمري اوسايت بلو. اصل يحلى الاشياء اللي هي مش مكرره عليك، يعني العلم يطلع فيك تلاقي ايه؟ غيرها بتشتغل. يبقى بلغه الاختبار دي ماتيور جرافيان فوليكل او تيرشري فوليكل. ماشي. كومولس اوفورس لها اسم تاني اسمها ديسكاس بروليجراس. بروليجراس. ديسكاس اللي هو من الديسك يعني. بروليجراس. بروليجراس معرفش. بروليجراس ايه؟ الكلمة الوحيدة اللي أنا ما دورتش عليها بروليجراس. طيب ماشي. دي كورونا رادياتا. مش كل دول كورونا رادياتا، كل دول غلط. مش كل دول كورونا رادياتا. كورونا رادياتا الخط الواحد بس سنجل لاير كولامينار شيب سراوندنج الاوسايت. ماشي. ودول ايه؟ جرانيولوزا سيل. ودي سيكا انترنا. ماشي. ودي سيكا ايه؟ اكسترنا. كومولاس اوفورس اهي يا عبقريين يا سامي. هنسحب منك اللي بتاعه وندي عبقريين والراجل المخ. هذه اللي بتجي دكتور 100%. يا راجل انت مين قال لك؟ حصل. انت عايز كده يعني يا عبد السلام؟ انت لو حابب كده قول لي مفيش مشكله. يعني انت عايزها تيجي في الاختبار ولا لا؟ والله عايز اقول خلاص يبقى تيجي في الاختبار عشان عبد السلام. ماشي. خلاص 100%. يلا ايدنتيفاي ذا ستراكشر يا شباب. كانت الدنيا حلوه، كانت فوليكل وجرانيولوزا ومش عارف ايه. ما عارف. ايه اللي حصل؟ ايدنتيفاي. كربس لتر. حصل رابشر. بص حصل رابشر. حصل رابشر. تعالى ايه؟ الطب فيه سنه ايه؟ تتخيل الاحداث اللي حصلت لحد ما تصل الى ايه؟ الى الاستراكشر دوت. ولعلمك في معلومه عشان اختلفت مع زميل لكم، تمام؟ كان كاتب في برزنتيشن، كاتب مقوله لاينشتاين ولا ما اعرفش اسمه الراجل اللي شعره منكوش دوت، تمام؟ كاتب لك ايه؟ مش عارف العلم مبني على الايه؟ الايماجينيشن والكلام دوت. الطب يا شباب مش مبني على التخيل، مبني على المعرفه. انت تتخيل الوقت ده وصلت ازاي، لكن بالمعرفه برضه، تمام؟ لان الطب مبني على المعرفه. لو انت ما تعرفش كيف تفتح الزايده عشان تطلع الزايده، مش ناقصه تخيل يعني. ماشي؟ مش يقول لك تخيل ان انا هنا، وتخيل تروح قابلك ارتري تروح قاطعه الراجل يجي له بليدنج ويموت يعني. ماشي؟ فالطب مبني على المعرفه وليس على التخيل. واختلفنا بقى قصص. المهم ما علينا. تخيل ان دي رابشر حصل ايه؟ اتقطع في الحته دي، حصل لها تير كده. ماشي؟ ولما حصل تير الفلويد ده كله ده طلع على البروتينيه. ماشي؟ لما طلع الفلويد دوت على البروتينيه ممكن يحصل اريتيشن لبعض الفيميل. بعض الفيميل ممكن تحس ان حصل لها ايه؟ تقول لك النهارده حصل اوفيوليشن، ان انا ايه؟ عندي ماس خفيف، عندي الم، في مايلد كوليكي بين، تمام؟ الفلويد ده كله طلع. فلما كل الفلويد دوت طلع ايه اللي حصل؟ تخيل انت سمنان بديل وفصلت توب غالي كده، وقماشه غاليه وحليه كده وجميل وعاجبك ودافع فيه 500 ريال، وجيت ايه؟ رحت عامل ايه؟ رجيم وخسيت. هترمي التوب؟ لا ده 500 والله في حليه. تروح موديه للراجل تقول له ايه؟ ظبط كده التوب كده عشان انا خسيت. ماشي؟ روح ايه؟ عامل لك تنيات كده فولدد. صحيح؟ يبقى ايه؟ الجرانيولوزا سيلز يحصل لها ايه؟ فولدنج. تمام؟ تبقى ايه؟ فولدد. دي طلعت خلاص، دي الاوفر دي طلعت بره مع الفلويد. ماشي؟
وكل الجرانيولوزا سيلز حصل لها ايه؟ حصل لها ايه؟ فولدد. تعال نشوف ايه الفولد دي اللي حصل لها ايه؟ كيف؟ بص حصل فولد ده، فولد اهو، فولد تحس ان هي تنيات او ثنيات، ماشي؟ تنيات او ثنيات. طيب الغريبه، طب ما تقول لك طب ما فين الخلايا؟ مش كان في جرانيولوزا سيل؟ صح؟ لا اله الا الله، مش كان في جرانيولوزا سيل ولونها احمر وردي كده وجميل وكانت باينه؟ يعني بص هنا كده كان في جرانيولوزا سيل زي بص جرانيولوزا سيل اهي، خليه كده ودي نيوكلاس اهي وخليه حلوه. تمام؟ طب وين النيوكلاس اللي لونها احمر دوت؟ وين الخلايا هنا؟ تمام؟ تعال نقول وين. اللي شاطر فيك وقول لي قبل ما اجاوب برضه. اختفت صح؟ هي ما اختفتش، هي حصل في تغيير. ايه التغيير اللي حصل؟ طبقه جت فوق عشان يحصل اوفيوليشن. ايه الهرمون المسؤول عن الاوفيوليشن؟ اللوتينايزنج هرمون. اللوتينايزنج هرمون بيغير في الخلايا، بيخلي الخلايا ايه؟ تمام؟ بيخلي الخلايا ايه؟ استرويد سكريتنج سيل. وانا حفظتك زمان الاسترويد سكريتنج سيلز فيها 3 اشياء: ليبيد دروبليت، سمول اندوبلازميك ريتيكولم، ميتوكوندريا. ليبيد دروبليت خلايا مليانه بليبيد دروبليت. شوف العلم معايا، شغل مخك، ماشي؟ شغل مخك تفهم الكلام ده. يبقى في ثنيات فولدد، دي جرانيولوزا سيل. طيب الخليه اتغيرت ليه؟ لان مليانه ليبيد دروبليت، فحصلتها ايه؟ زي الليبيد دروبليت داخل الخليه ايه؟ ماشي؟ مليانه ايه؟ بليبيد ايه؟ دروبليت. ماشي؟ يبقى ده اسمه ايه؟ كوربس ليوتيوم. كوربس ايه؟ ليوتيوم. ماشي؟ طيب ايه اللي حصل فيه تاني؟ الفلويد لما طلع من الكافيتي دوت حصل فيه بليدنج، بقى فيه بلاد اهو لونه احمر. تمام؟ بليدنج بقى فيه بلاد لونه احمر. تمام كده؟ فده نسميه انه كوربس هيموراجيكا. ما شاء الله عليك. كوربس هيموراجيكا. تمام؟ لانه مليان ايه؟ بلاد. ماشي؟ طيب ايه الاس دي؟ الاس دي سبته، يعني دي شويه جرانيولوزا سيلز عملوا فولد وفي ايه؟ فراغ اللي هو سبته او ايه؟ عازل ما بين الفولد دوت والفولد ايه؟ التاني. وادي السيكا ايه؟ اكسترنا او السيكا انترنا والسيكا اكسترنا ايه؟ ورا بعض. واضح ايه الصوره دي يا شباب؟ من 5 سنين يا عبد السلام وانا نفسي اجيب الصوره دي في الاختبار. بس ممكن السنه دي. كوربس يا ابني، كوربس ليوتيوم، واحط لك بي هنا تكتب لي بلاد كبير خالص. تمام؟ وراح حاطط لك اس هنا تكتب لي سيبتم، وهنا دول ايه؟ جرانيولوزا ايه؟ سيل، بنسميها لوتاين جرانيولوزا سيل. طيب البروجسترون بيطلع منين دول؟ من لوتاين. لا بيطلع من الجرانيولوزا سيل اللي هي لوتاين جرانيولوزا سيل. والاستروجين بيطلع من الايه؟ اوفريان كورتكس. تمام؟ من السيكا انترنا اللي بنسميها لوتاين سيكا انترنا سيل. خلاص كده؟ تمام؟ عشان كده قلت لك ايه؟ الست لما بتكبر في البوست مونوبوزال كل الايه؟ سبندل شيبد سيلز بيحصل لها ايه؟ فايبروزس، تحول الى كولاجين فايبر، فكميه الاستروجين ايه؟ بتقل. ولما كميه الاستروجين بتقل تلاقي البريست ايه؟ حصل له ايه؟ ريدندن، وحصل ايه؟ شعرها ايه؟ وقع. تمام؟ حصل لها ايه؟ اوستوبروزس، وصوتها ايه؟ خشن. ازيك يا عداس؟ واعوذ بالله. ويحصل فيه تغيرات ثانيه هنقولها فيما بعد. طبق بص قله المعرفه اللي بتخليك ان انت ما تستخدمش المعلومه صح. المعلومه الصحيحه لما تعرف لها ايه؟ ابلكيشن او عمرك ما تنساها. تمام؟ يعني مثلا يحصل ايه؟ عندك الفاجينا فيها سيرتيفايد سكويماس كرياتينايز ولا نون كرياتينايز ابيثيليوم؟ كرياتينايز. سوري، كرياتينايز. نون كرياتينايز، لو كرياتينايز يا ابني هتضيع. نون كرياتينايز. ماشي؟ نون كرياتينايز. تمام؟ مع اللي بيخليها كده ومحافظه على الويت والابيثيليوم كده الاستروجين يقل حسب هناخده في الفاجينا ان شاء الله. تمام؟ طيب يلا ده ايه ده؟ يلا كان الساعة 3 ليه؟ كان عطلة أمس وما كانش في حاجة كمان.
جاي منين؟ تبوك منين؟ تبوك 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 خلاص تبوك تبوك تبوك؟ تبوك ده جنبنا يعني. كده تبوك 400 كيلو جنبنا. قريبه يعني. طيب يلا identify the structure يا شباب. يلا يلا يا اخوان. كربس ليتو بريجننسي. لا ايه بالظبط زي ما مكتوب. ايه ده انت بتعرف تقرا؟ يلا identify يا شباب الستراكشر. نفس الصورة اللي انت شفتها من شوية، تمام، هو دوت بالظبط، تمام ماشي، بس دي صورة أصغر، وده كوربس ايه اليوتيوم، تمام كده ماشي. دي منظر الاتريتيك فوليكل يا سامر اللي احنا قلنا عليها. هتبدا تموت. بص الخلايا، بص الجرانيولوزا سيلز، بص شكلها ازاي، بدات تتكسر ومش مرتبه ومفيش زونه باليوسيدا، وبدات الخلايا بدات تموت، فبنسميها اتريتيك فوليكل. ماشي يا عم مجيد؟ دي مش مهمه الاتريتيك فوليكل، دي مهمه. دي مهمه ليه؟ هقول لك انا ليه. اللي فيه بحث، بس ما تقوليش لحد، اللي انا ان شاء الله باذن الله شغال فيه تحت هنا في الانيمال هاوس. جات لي فكره كده وانا نايم بالليل ان انا اظبط الاوفري في البوست منوبوزل، ماشي، واخليه يطلع استروجين. مش هو ما فيهوش استروجين، اخلي الاوفري يطلع استروجين. ازاي بقى فيما بعد ما اخلص البحث هقول لك عليه. طيب يلا دي دي؟ كوربس البيكس. تعرف تقرا برضه. طيب بص يا شباب، عشان نقول لك كده عشان وقتكم. بص دي مفيش جرانيولوزا سيل ومفيش فوليكل. الله، فين الاوسايت؟ مش احنا بص كل الاشياء اللي هنا كده، بص كده كل اوسايت والستراكشر وفوليكل والكلام دوت. ده فين المنظر دوت؟ مفيش اوسايت ومفيش الارينجمنت للجرانيولوزا سيلز حوالين منها. فين البريمورديال وفين البرايمر وفين المالتي وفين السكندري وفين الجرافيك؟ صحيح؟ مش مفيش منظر هنا تميزه. طيب حلو. طيب كوربس ليوتيوم فين الفولدد وفين جرانيولوزا سيل وفين الليبيد اللي كان داخل الجرانيولوزا سيلز اللي احنا قلنا عليها وفين؟ مفيش. طيب يبقى تمشي ثيرويد جلاند. الله، فين الفوليكل وفين المفروض فيه كولويد لونها احمر؟ هنا مفيش. طيب سومرا رينال كورتكس فين الزونا جلوميرولوزا والزونا ريتيكولاريز والزونا مش عارف سكيكولاتا؟ طيب مفيش. طيب تمشي باينيل جلاند؟ لا ما تمشيش ليه؟ مش فاكر. تمام. فين السموما بوديز وفين برينساند وفين باينيل؟ طيب تمشي بالتيتري؟ ما تمشيش. فين السيلز وفين الكلام دوت؟ يبقى اصبح ما قداميش حل الا كوربس البيكنس. طب ليه انا قلت عليها كوربس البيكنس؟ تمام، لان كل الاستراكشر اللي انت شايفه دوت لونه لونه ابيض. ده جت الماكروفاج كانت كل الخلايا، كل الجرانيولوزا سيل، كورونا رادياتا، كل الكوميلاس اوفورس، كل فلويد طلع، جت قضت على كل الكلام دوت. وجت الكولاجين فايبر حصل فيها ديبوزيشن، يعني الحته البيضه دي كولاجين فايبر. النقط الزرقاء اللي انت شايفها دي عباره عن ماكروفاج. ده بنسميه كوربس البيكنس. كوربس البيكنس. نعم. هذا شكل بعد 12 يوم. 12 ولا ما نعرفهاش يا سيدي. بس سيبك من 12 او 15. هو كوربس ليوتيوم مات، ده اسمه كوربس البيكنس. بص سامر يا شباب، انا هقول لك الكلام اللي انت بتقوله بس بطريقه اللي هي تخصنا، اللي هي المفيده. انا قلت لك اي فوليكل بتموت بيبقى اسمها اتريتيك فوليكل، ودي لو انا شفتها وهي بتموت وهي اثناء الموت هسميها اتريتيك فوليكل. بعد ما ماتت خلاص مش هشوف الا السكندري والماتيور جرافيك، خلاص بشوف السكار حقته، المدفن. هنا كانت الله يرحمها الماتيور جرافيك، هنا كانت ترقد السكندري فوليكل. ماشي؟ طيب الكوربس ليوتيوم لو مات، لو حصل له ديجنريشن يعني جت الماكروفاج كلته، تمام، هتحول الى كوربس البيكنس. يبقى الكوربس البيكنس يساوي الاتريتيك فوليكل في الفوليكل. خلاص كده؟
تمام؟ ده اللي يهمنا في النقطه اللي انت قلتها يا سامي. وصل كده؟ تمام كده يا شباب؟ يبقى ده اسمه ايه؟ ده مش ده. ماشي؟ الصوره اللي ايه فاتت دي اسمها ايه؟ كوربس ايه البيكس. فاخر صوره دي مهمه. يعني زمان كانوا بيجيبوها حتى في البلوك بتاع الجروس والديفلوبمنت، كانت تجيلك وانت في سنه اولى، في سنه ثانيه كانوا بص بتوع القصيم كان عندهم الصوره دي وصوره ثانيه، كان في كل اختبار يبعتوهم بيحطوهم في الاختبارات. ماشي؟ وانا اتعلمت منهم يعني صوره حلوه. ايدنتيفاي ذا ستراكشر. ايدنتيفاي يا شباب. زمان وانا طالب كنت بعمل ايه؟ بقول لك ادي علامه للصوره، تمام؟ عينيك في الاختبار وانت بتكون مواصل بقالك يومين وثلاث ايام ما نمتش، وطبعا ما تعشيتش وما اتغديتش كويس وما فطرتش وانت جاي، يعني دماغك بقول لك بتبقى التركيز صفر. ماشي؟ فاحنا بنقرب الاشياء بصوره ايه؟ بسيطه. ايه هي الصوره البسيطه؟ اروح انا اكتب علامه لاند مارك للصوره دي. ايه المانع ان انت تكتب تحت الصوره دي شكلها من جوه زي اوراق الشجر؟ ده اوراق الشجر اهي. صحيح؟ اوراق شجر من الداخل اهي، صح؟ تمام؟ زي اوراق الشجر. ده منظر مميز للفالوبيان ايه تيوب تعلمها بيه. يبقى انت كده عرفت الايدنتيفاي، يعطيك 5 ايه درجات. تمام؟ طب تعال نقولهم ايه بلغه ايه الاختبار. بص دي فالوبيان تيوب، كل ده المنظر دوت اسمه فالوبيان تيوب على بعض. ده الميكوزا اللي احنا قلنا عليها فولدد. بص هنا قلنا الميكوزا دي ايه؟ فولدد. بص على الفولد حاجه الميكوزا، تمام؟ هتلاقي ايه؟ فولد ده هي الميكوزا اهي. تمام؟ ماشي؟ داخل الفولد يا شباب بيبقى ايه؟ بيبقى خط جاي كده ونازل كده وجاي كده. اللي جوه دوت الحشو دوت هو اللامينا بروبريا كونكتيف تيشو. وده بيزمنت ممبرين عليه واللامينا ايبيثيليوم اللي احنا بنقول عليه بارشل سيليتد بارشل سيكريتد. تمام كده؟ يبقى الكور حاجته ده عباره عن لامينا بروبريا، وده ايبيثيليوم، تمام؟ بارشل ايه سيليتد بارشل ايه سكريتوري. هنا الابسيليوم واضح خالص اهو، تمام؟ كلها من الابسيليوم، خليه اهي كلها من الابسيليوم، تمام؟ هتلاقي خليه عليها سيليا وخليه ايه ما عليهاش، ما عليهاش ايه، تمام؟ ودي عليها سيليا، دول عليهم سيليا ودي ما عليهاش، تمام كده؟ يبقى ده سيمبل كلها من الابسيليوم بارشل سيليتد بارشل سكريتوري، تمام؟ ودي ايه لامينا بروبريا، تمام كده؟ طيب ودي الماسل لير اللي احنا سميناها ايه؟ ماسكولوزا. ودي انر سيركولار اوتر لونجيتيودينال. وكل الماسل اللي هتعدي علينا في البلوك دوت هتلاقيهم انر سيركولار واوتر ايه؟ لونجيتيودينال، ما عدا واحده في الميل هنقولها ان شاء الله، تمام؟ انر سيركولار واوتر ايه؟ لونجيتيودينال ايه؟ ماسكولوزا. ودي ايه من بره؟ ده ايه؟ السيروزا او البروتينيه اللي هي كفر، تمام؟ الصوره دي يا شباب من الصور اللي هي ايه؟ مهمه، تمام؟ لان اغلب الكوزز حاجه الانفيرتيليتي بتيجي نتيجه ايه؟ الفالوبيان تيوب، يحصل فيها ادهيجن، يحصل فيه اوبستراكشن للفالوبيان ايه تيوب، يحصل ايه؟ انفيرتيليتي. خلاص كده يا اخوان؟ كده ان شاء الله باذن الله خلصنا اللاب. باقي شيء واحد بس عايزين ايه نقوله. كنت قلت لكم اقول لكم نكت بس خلاص انا تعبت مش هقول نكت. الشيء الثاني اسال عبد الله وين اخوك احمد. انا اول مره اعرف.